حاليا حطينا الكوندنسر مثل ما قلت لكم قديم، وقاعد ناخذ بركتات للكولر. فنبغى نجهز ان يكون في سبيس للراديتر ومراوح الراديتر، والداون بايب راح يمر من هذه الجهه مثل ما قلت لكم. طبعا قسنا حطينا البمبر القياسات ممتاز، انه في مساحه ما راح نتلعوز. طبعا الانتر كولر اللي هو من توربونيتك اللي هو سبورت 1100 بلس، راح اصور لكم اياه بعدين. طبعا الان 3 انش، الاوت 3.5. راح نلحم على الانتر كولر البراكتات بحيث انه تمسك براس الشاصي قدام. حاليا ركبنا البمبر، ونشوف ايش كثر المسافة بين الكولر والبمبر. عندنا مسافة حلوة. طبعا الكندنسر راح نجدمه شوية انه بيكون وراء الراديتر. طبعا مثل ما انتم شايفين الحين ركبنا الكولر، قلنا لكم قبل سوينا البراكت، اوكي، شيكنا من ليفل، بدلنا الكندنسر. الحين هذا كندنسر جديد، وصلنا البراكتات على الكليرنس ما شاء الله بيكون بين الكولر والكندنسر. عندنا طبعا الكليرنس بعد الراديتر نترى يخلص كستم راديتر سوينا. بعدها توصيل البيبات اللي هو الكولد سايد والهوت سايد. بنعدل بنكبر الداون بايب، بيكون 4 انش 3.5 وايد صغير. بنكبر البايب ان شاء الله. بالفيديو الجاي راح تشوفون ونحن شغالين نركب البيبات ان شاء الله. بدأ البيبات تكمل، هذه الجهة خلصنا منها بس شوية، هذا بعدين بيرجع داخل. هني بين التوربو والبايب هذا ركبنا فلنجة الكليرنس. الجهة الثانية الحين ما خلص، الشباب شغال عليها، والله راح تكون بعد البيب الثاني. طبعا البلو فالف راح يكون هذا الجهة، والساعة راح تكون فوق عندنا هني تقريبا. بتكون مسافة بعد الانجل، يعني بتقول هني بتكون تقريبا. راح نشوف ان شاء الله مكان مناسب. طبعا حاليا الكولد سايد جاهز، بس شباب بطلوا هذا البايب الحين بيردوا يركبونه. لحمه مكان البلو فالف. الجهة الثانية طالعة من الكولر جاهزة بعد عند الشباب، ياخذون القياسات. الحين البيبي فوق راح نركب الماف، ونفس الوقت شغالين على الداون بايب. شوف الكليرنس، شوف امور الداون بايب تكون طيبة، ما يدق مكان مو بقريب الراديتر او قريب اي شيء. طبعا كله راح يكون عليه معوازل حرارة. مبدئيا الحمد لله يعني الامور طيبة. طبعا بتقولون الحلقة تأخرنا بسبة ان السيارة ما فيها مكان، يعني خاصة بايبات التوربو. مثل ما انتم شايفين هذا الداون بايب اوكي نازل 4 انش، يدخل بالواي يتوزع 3 انش 3 انش. طبعا بنسوي للموتر كات اوت، اللي هو بنشوف من وين المكان مناسب، من هناك ولا من هني، اللي هو نفتح الداون بايب مفتوح على طول. ولما راعي سيارة بند الاكزوز طبعا نازل 3 انش 3 انش. طبعا بس ال3 انش هاي بدل تكون دائرية
صارت البيبات اوفال لانه ما عندنا مكان، المكان ما يكفي، ضغطنا البيبات سويناها بطريقه انه اوفال، يعني اللي هي كذا راح تكون البيبات. اوكي زي ما انتم شايفين، بس بعد الحين ما خلصنا. هذه الطريقه الوحيده يعني ان يمر فيها البيب لين ورا بدون ما يلامس بالشارع ولا المطبات. طبعا هالشيء وايد يهمنا، عندنا ما شاء الله المطبات. فبعد فتره راح تلاحظ ان الموتر اذا خليناه 3 انش دائري كذا راح يكون يضرب هني يضرب اي مكان، وخاصه هذه الجهه القدام وهذه الجهات اللي هني. فغيرنا من شكل البيب بدل ما انه دائري. طبعا بس هذه الناحيه اللي هني بعدها يكون البيب عندنا مساحه، بيكون عادي ونفس ما هو يعني. ما شايفين انتم البيب هني صار كان 3 انش دائري وتم 3 انش، ولكن توزع صار يعني بدل ما هو دائري متساوي 3 انش فوق وتحت بقياسات متساويه، صارت لا بالعرض اكبر وبالارتفاع اللي هو اصغر بيكون، ولا الفلو نفسه ما راح يتغير ان شاء الله يعني. طبعا ما راح ندوس بالسياره ولا نسابق مع هذا الاكزوز. راح نفتح الاكزوز من هني مثل ما قلت لكم، هذا بس نفس ما تقول مثلا للتمشية ولا بالمدينه ولا الاماكن العامه. ان شاء الله نشوف الخطوه ليش وراح تكون. مثل ما انتم شايفين هني الكندنسر والانتركولر والراديتر كل كاستم. مثل ما انتم شايفين الداون بايب، غيرنا البايب اللي هو يكون الوكالة، في ادابتر هني، وهذا البايب اللي هو يونيفرسال راح يطلع يروح للراديتر. شوف الداون بايب طبعا الداون بايب 4 انش، لما ينزل يتوزع يمين ويسار راح يكون 3 انش 3 انش، يعني المجموع راح يكون 6 انش، هني 4 انش، يعني 100% باذن الله ما عندنا اي مشكله بالفلو بالامور الثانيه باك بريشر والامور هاي. اوردي راح يكون الداون بايب اوبن يعني. شوف الراديتر كاستم وقصير شورت. الكمبيوتر هني راح يكون مكانه. الشباب ما شاء الله مفصلين براكت نفس الديزاين، هذا تفصيل من عندنا على ديزاينه. هذا الداون بايب توك انه كيبت الداون بايب الشكل النهائي. هني طالع من التوربو، فتحه كبيره هني. عندنا هني نحن طبعا اوبشن اذا سكرنا الداون بايب اللي هو كله راح يروح تحت عندك. طبعا اذا فتحنا خلاص اكثر الفلو بيكون من هني ونفس الوقت بعد من هني. شوي غريب شكل الداون بايب، بس هذا اللي قدرنا نسوي له اوبن داون بايب، ما في طريقه ثانيه وما في مكان. والبيبات لازم حجم يكون صغير تمر من تحت السياره، لانه السياره وايد تحت، الموديل القديم وايد تحت، فهذا افضل شيء نتاكد ان الفلو بيكون عالي جدا. سواء فتحنا الداون بايب ولا مسكر، عندنا 3 انش 3 انش.
حاليا عندنا اويل كولر الجير. الاويل كولر مثل ما انتم شايفين هذا بيكون للجير مع المروحة. طبعا الحين نتشاور وين راح نركب الاويل كولر. وصلت لنا الاكسلات. طبعا اللي اخر شغل الديفريشن اللي هي الاكسلات وصلت اليوم. بنبدل الاكسل طبعا 31 سبلاين. طبعا هذا التانك اللي اشتغلنا عليه قبل، بس بغير الفيتنج هذا بيكون داش 12 لان الفلتر بيركب قبل الفيول بامب، بعد بيركب فيول بامب فنحتاج شوي نكبره، والراجع بيكون راجع من فوق ان شاء الله. صبغناه وجهزناه بعد التعديل، تجديد كامل، حف التانك كامل، ونرش برايمر اللي هو الاساس. الشاشة وضبطنا السناسر. طبعا خدنا قرايات من الاوبدي وخدنا قرايات سناسر نحن ضفناها، خلينا ماتشنج مع بعض حاليا مثل ما انتم شايفين. طبعا وشغلنا شغلات الالارم مثلا. حاليا لو تشوفون الليت الاحمر والاصفر انا مخليهم شغالين، لان مثلا الاويل بريشر عندنا تحت، عندنا ضبطنا على الاويل بريشر بيكون تحت، والكولنت والاشياء الثانيه بعدين. فهذا الليتات شغاله عشان الاويل بريشر حاليا. طبعا هني عندنا مثل ما انتم شايفين بنحافظ على ديكور الوكاله شوي. راح نسخن المنطقه هاي ونرفع الجزء هذا لانه في ليتات الفلاش الار بي ام الليتات ما تبين. مثلا التست هذا بدق كرانك الحين، فمحتاجين نضبط هني شوية. الفيول ليفل شغال بيرفكت، الوتر تمبرتشر، البوست شبكنا مبدئيا ان شاء الله الامور طيبة.